Donc هنا احنا في البديره، تطلع les suites، c'est الطلعة نتاعها privée، معناها تطلع les suites privées، ascenseur privé لجماعة ال suite. Donc كل suite عندها اسم، ce sont des artistes هما، وكل suite من داخل تلقاها خاصة بالاسم تاع ال artiste هذاك. مثلا احنا ال suite نتاعنا par hasard juste باسم هذايا اوغوست ماكي، شنو اسمه. Donc هذايا معروف يحب les couleurs، c'est un artiste مغروم ب les couleurs. Donc هنا ندخل لل suite نتاعنا، هي cheminée. كان تراو هكا rideau. هنا عندنا صالون تاعنا. Dans chaque couleur il y a la lumière. Dans البديرة، هي البديرة معروفة بال contraste blanc et noir partout، معناها تلقاها. Mais les suites حطوهم spécialement كيما قلت لك، معناها انتي ولا artiste. Donc هنا نحطو des macarons، vraiment c'est vraiment معناها حتى l'accueil vraiment تحس une différence بين البيوت الاخرين. هنا عندنا piscine في البالكون تاعنا privé. Vue sur mer. هنا عندنا سيامي. وهنا chambre à coucher. عرفتك l'accueil ماركة توقف بحذا الباب، ياخو عليك هو الكرهبة، يحلك هو الباب، vraiment c'est très spécial، معناها ما يخليكش تقاري انت الكرهبة، هو يقاريها لك. هنا هذه cabine douche اللي يحب douche. Voilà هذه salle de bain، séchoir هذاك فلوس، فما séchoir، فما حاجات هكا تحسهم حاجات qui sortent de l'ordinaire. هنا عندك البانو نتاعك vue sur mer، وال décoration محلاها. Voilà عندنا هنا dressing، هذا شنو هذا؟ هذه toilette. Voilà به هنا voyez هنا dressing هكا على قد بشكل peignoir شلي كل شيء، معناها vraiment rien ne manque. هاي bye bye.